بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم متابعيني متابعاتي حبايب قلبي، شلونكم أخباركم؟ إن شاء الله كلكم خير وصحة وعافية يا ربي. اللي أول مرة يزورون قناتي وعجبتهم أتمنى يشتركون بيها، يفعلون خاصية الجرس، يضغطون على اللايك وانطيهم قلب اني واكون ممنونة منكم. اليوم سويت لكم هبيط بس مال دجاج، لأن تعرفون الحمى النزفية ما ادري ايش يسمونها. اي والله قلت ما اسوي لحم، خلي اسوي هبيط مال دجاج. شوفوا خليت البصل قطعته وجبت بهارات مال دجاج خليت على البصل، وراح اجيب ليمونتين نومي بصرة وافتحهن شوية بسكينة مثل ما تشوفون، واخليهن عاد بصفحة. شوفوا هسه عاد عندي دجاجة بالمجمدة، طلعتها من الليل بدون مي، مخليتها بجدرية ومغطيتها. الصبح ذايبة فد مرة من المي، يعني من الثلج قصدي، من المي السحقات. المهم غسلتها نظيف وبديت اقطعها. هسه شوفوا بديت اقطعها مثل ما تشوفون، وعندي سكينة اقص بيها وشوية هجستها لأنه سكينة شوية مو شاطرة. ايش سويت؟ رحت جبت ماعون، ويعني طبعا أنا عندي مسنة، بس شفت باليوتيوب يعني يسنون السكينة على الماعون يعني الفرفوري، وأني همينة طلعت الماعون وسنيت السكينة. شوفوا على يعني أقلب الماعون وأسنها. شوفوا والله وتصير شاطرة صحيح. هسه عاد أغسلها السكينة وأشوف شلون تقوم تقص، يعني يصير شاطرة. عاد أنا جلد كله أشيله مال الدجاج، ما أخلي، يعني ما أدري ليش هالوقت ما أحب الجلد مال الدجاج يبقى. عاد أشيل الجلد كله وأقطع الدجاجة على كيفي. شوفوا هذا الجلد مال الصدر أو الفندوة مالتها كله، والشحم وما أدري شنو، هذا كله أشيل يعني الجلد من عندها. وهذا الأحمر ما أدري الكلى، البنكرياس، الرئة، ما أعرف شنو هذا، يعني ما أخليه هم، يعني كله أغسله نظيف، يعني بس سكينة أول مرة يطلعوا. هذا اللحم ما أدري شنو كله مثل ما تشوفون، وبعدين أغسلها نظيف ما أخلي بيها، يعني ما أدري أحس هو هذا اللي يسوي ريحة بالدجاج مو طيبة. عاد أغسلها نظيف. هنا عاد بعد ما قطعتها غسلتها وحدة وحدة وارجعهن بجدرية. شوفوا حبيبات قلبي الغاليات، بجدرية كلهن أرجعهن، وأخلي فلفل أسود، أرشه فلفل أسود أخلي عليها. وجبت بهارات صحيحة، 7 بهارات يسمونها. شوفوا هسه أشوفكم إياها شكلها. هذا يعني هيك ما مطحونة، خليت شوية قلت أخاف بيها يعني فلفل أو بيها مدري شنو، خلي شوية، لا بعدين ما حد ياكل الهبيط هذا، عود أنا شي خلصني منهم من عيلتي أم أماني وابني. هذا عاد البصل والبهارات والنومي بصرة هم خليتهن، وراح أخلي همينة ملح، هم بهارات دجاج هم خليت، كلها خليتها لين كان بي قليل، وكلها خليتها بهارات الدجاج. وهم راح أخلي عاد ملح. شوفوا ونسيت ما خليت دهن، هسه راح أخلي دهن زيت عليها. شوفوا لازم تخلون دهن زيت، إذا ما تخلون دهن زيت عليها تبقى بيها زناخة مالت الدجاج تبقى، يعني تعرفون الدجاج إلا بريحة، يعني حتى من نطبخ الدجاج احنا ما نخلي وياه. شو اسمه خيار زلاطة ابد. شوفوا هنا عندي نشا، خليت خاشوقة وربع خاشوقة، يعني خاشوقة وربع من خواشيق الشاي، خليت بهذا الكوب وخليت عليه ربع مي وخلطته. من ينحمس اخلي عليه. انا كنت اخلي شو اسمه شعرية مطحونة، انا طحنتها بالبيت، هم تثخن، ومرات اخلي شعرية يعني بدون ما اطحنها، هم يعني يسوي المرق هم طيب وهم تثخنه. هسه عاد من انحمس راح اجيب مي اخلي عليه. شوفوا طبعا طفينا الجيزر، انا كنت اجيب من الجيزر مي اخليه، وطفينا الجيزر لان الجو حار صار. خليت عاد مي عليها وخليت النشا اللي خليته بالكوب هم خليته. شوفوا هذن الحبابي الطايرات بالمي، هاي من السبع حبايات المطحونة. هنا عاد عندي طماطة محلية حامضة، راح اخليها يعني بدون عصر. شوفوا هذين الطماطيات اثنين عندي، خلي تايفور عاد ويا المرق. شوفوا حبايب قلبي، متابعيني متابعاتي. هسه هذا المرق راح اتركه بعد 5 دقايق وارجع اطفيه. شوفوا هنا تركته طبعا اني، وهسه عاد راح اطفيه. هنا استوى وراح اطفيه واغطيه واخليه على مود اشوف التمن. التمن بس مال مواد، يعني مال مواد غذائية، يعني مو من المحلات، لا ما باقي عندي تمن اخلط وياه، بس تمن مال شو اسمه مال حصة. شوفوا يعني ما اعرف، ما عجبني والله، بس وحده مو طيب كان. مثل ما قلت لازم اشوفها الحبيبات قلبي. بس ام اماني من تريد تسوي التمن تظل تغسله تظل تغسله حتى يطلع النشا بيه، فقلت لها بعد لا تغسلينه هالقد يعني، لان ما باقي يعني ما اعرف شلون شكله صاير. وان شاء الله باكر لو بعد باكر اروح اتسوق واجيب تمن، وان شاء الله اشوفكم المسواق اللي اجيبه مالت المواد الغذائية اللي اجيبها، ان شاء الله اشوفكم اياها كلها. شوفوا متابعيني. وهسه بديت اصب الغداء. طبعا من شفتوا التمن كان بعد ما متهدي زين، خليته فد نص ساعة وجيت صبيت الغداء. وهسه عاد صب المرق. شوفوا متابعيني شلون هبيط صاير، يعني ثخين وكلش طيب. والبهارات هذه البهارات الصحيحة، وفلفل أسود خليت عليه، وخليت عليه بهارات دجاج، عاد انت طعم كلش طيب. يعني إذا تريد تسوون هبيط مال دجاج هم يصير. شوفوا ما خليت عليه معجون، بس طماطيات اثنين. شوفوا بس هي الطماطة كانت حيل حمرة وهيك انطت لون، ويعني وطعمه كلش طيب. شوفوا متابعيني حبيبات قلبي، أقول لكن حبيباتي كل الهلا بالمتابعين والمتابعات الجدد، نورتوا قناتي وهي منورة بالعتيجات والوسطانيات. حبيبات قلبي الغاليات، كل الهلا بيكم، تعليقاتكم الحلوة شكرا جزيلا لكم وتعليقاتكم حبيبات قلبي الغاليات. وهذا غدانا. شوفوه هسه اشوفكم، لان تقولون هسه ما بقى، لا بقى بجدرية، بس على مود هو هبيط اني سويته، يعني مرق مالته قليل. شوفوا هذا شكله هسه شوفونه بالمواعين، والله العظيم كان شقد طيب. تمنيتكم ويانا والله وسهمكم ألف عافية. شوفوا متابعين متابعاتي، هذا كان غدانا، تمنيتكم ويانا والله. وإلى هنا حبيبات قلبي، أقول لكم أشوفكم فيديو جديد آخر، وإن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، ومع ألف سلامة.